سلامتنا أمانتنا وقايتها بها نعنى سنوليها رعاية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في عدد جديد من حصتنا كلام في الصحة. موضوعنا اليوم حول التسممات التي تحدث في المنزل. هناك تسممات تحدث جراء ملوثات تتواجد في منازلنا، وهناك تسممات تحدث جراء تناول مواد خطيرة أو مواد نستعملها يوميا، وهذا ما يمكنه أن يخلق أمراض أو حساسية في الصدر أو في العينين جراء استنشاق أو تناول هذه المواد. للتحدث أكثر عن الموضوع نستضيف اليوم معنا البروفيسور رضوان ميكاشير، بروفيسور في علم السموم لا توكسيكولوجي. أهلا مرحبا بكم بروفيسور. السلام عليكم. شكرا لكم بروفيسور لتلبية الدعوة. نشكرك دكتور فوضيل على الدعوة، ونشكر قناة الأنيس اللي نتمنى لها كل توفيق. شكرا بروفيسور. بروفيسور، في ظل الظروف الحالية، في ظل ظروف الحجر المنزلي، ظروف فصل الصيف، فصل العطل، الناس متواجدة بكثرة في المنزل، والناس راهي مريحة في ديارها، ولكن هناك أخطار. أولا أخطار من التلوث، الملوثات التي توجد في المنازل، والمواد الخطيرة التي يمكن أن يتناولها سواء الأشخاص الكبار أو الأطفال الصغار، سواء عمدا أو خطأ. بداية بالتلوثات المنزلية، هل يمكن أن تعطينا أرقام أو نسب لعدد هذه الحوادث في الجزائر، سنويا الحالات التي تستقبلونها في المستشفيات؟ إفكتيفمون في البداية نود نشكركم التطرق لهذا الموضوع اللي هو موضوع هام وحساس في نفس الوقت. احنا الآن في ظروف خاصة، احنا الآن في حالة وباء، وين الناس تقعد في الدار، دونك تمكث في البيت. احنا في حجر صحي، دونك الخطر يكون أكبر. فو سافوار في المنازل فيه مواد تقدر تكون سامة، اللي يقدر الأطفال ومام لي زادولت باغ ايغور ولا يتناولوها، وعندها أضرار وتسبب تسممات، كسوسوا تسممات اون ايغو كما يقولوا، ولا مزمنة، ستادير اون اكسبوزيسيون برولونجي في المدى البعيد وتسبب أمراض. الآن فيه دونك في هذا الوباء وين الناس تمكث أكثر، دونك لو ريسك il est encore plus élevé، لأن ce qui est connu c'est les accidents domestiques dus à مواد سامة، les toxiques domestiques. في إحصائيات في هذه الفترة هذه، الأرقام تاع المراكز les centres anti-poison، مراكز السموم، مكافحة السموم، ارتفعت في هذا الوقت هذا. الحجر المنزلي تخص المواد اللي تكون في المنزل. نعم. راح نطلقوا نعطيكم دي شيفر باغ اكزومبل. هي في المراكز هذو في الجزائر ولا في كل عالم، هذه مراكز السموم ارتفعت فيه المكالمات الهاتفيه. لي سونتر انتي بوازون ils reçoivent des appels، وين نعطيكم اكزومبل في ايطاليا ولا في اوروبا ارتفعت ب 30%. نعم. Les produits incriminés c'est beaucoup plus les produits désinfectants. الآن فيها هيستيريا، في بسيكوز. نعم، المنظفات مثلا ماء جافيل، المواد التي تستعمل بكثرة في الحياة اليومية. هي كان فيه خوف من الناس من هذا الوباء، دونك يا اون يوتيليزاسيون كي اون اكسي، ستادير فيه مجازفه في هذا اليوتيليزاسيون تاع المواد، الناس ما تعرفش تستعملها، وكاين في حالات كثيره من ليكسبوزيسيون ماسيف هذا لي ديزانفيكتون على لو جافيل، لو اكسجيني راح نتكلموا عليها، وهي اللي تقدر تكون خطيره كي تكون اليوتيليزاسيون تاعها تكون غير مناسبه. دونك كاين في احتياطات فيها دي اكسبوزيسيون فيها. وفي هذه النقطة بروفيسور، منظمة الصحة العالمية حذرت
لأنه في بداية الوباء الناس حاولت يعني تقليد كيفية صنع لو جيل هيدرو الكوليك، ولكن لم يعلموا أن هناك يعني غازات يمكن أن تنتج عن خلط هذه المواد بطريقة غير صحيحة. بالطبع داير لي جيل هيدروالكوليك هادو في لي زانتوكسيكاسيون التسممات نتاعهم ما كانوا قلال والان ils ont triplé les chiffres هادو في اوروبا. لي زانتوكسيكاسيون جيل هيدروالكوليك ils ont triplé في هذه لا بيريود. On n'a jamais connu ça. Les gels هادو il faut savoir que فيهم مواد كثيره و70% هي الكحول déjà à la base c'est un نعم. produit qui est toxique. Donc dangereux pour la santé. المشكل كذلك هي la production نزادت. دونك يجب تكون فيه مراقبه تاع هذه باسكو شفنا وين كاين هي حاجه مليحه هذه المواد يا تكون متوفرة. الجامعات حاجه مليحه par des spécialistes, c'est une très bonne chose, mais لازم تكون مراقبة parce que c'est des produits dangereux qui sont toxiques, irritants, etc. Donc il faut vraiment contrôler. Et à l'occasion, je dois féliciter aussi, il y a le Markaz Watani l'Ilm Soumoum, le Centre national de toxicologie, qui sont en train de tester ces produits, et même à travers d'autres laboratoires de toxicologie, à l'échelle nationale, في قسنطينة في عنابة في نعم، يعني يقدمون يعني لا كونفورميتي كما نقولوا مطابقة هذه المواد لما يعني يجب أن يكون من مادة مطابقة يعني القوانين المعمول بها. بالنسبة نحب نولي الأرقام. نعم. الأرقام كذلك il faut savoir que في المنازل المادة الأولى ريسبونسابل التسممات هي الأدوية. نعم. الأدوية هي قبل هذا الوباء الأدوية هي فيها 60% من environ 60% من les intoxications, les appels au centre antipoison sont dus aux médicaments. نعم. Et parmi les médicaments هذو الأدوية فيها les psychotropes هما c'est des produits dangereux. المهلوسات هذو اللي عندها un effet sur le psychisme. وفيه aussi les antalgiques, paracétamol, l'aspirine, etc. هذه المواد elles sont dangereuses et l'intoxication elle est très fréquente. هي الأطفال c'est les premiers touchés parce que الطفل عنده هذا الخاصة ما يعرفش المادة pour lui c'est des bonbons etc. Donc يحاول اكتشاف يعني المادة عن طريق الفم ويحدث يعني هذا الحادث. L'exemple, les sirops par exemple, parce que Halloween, donc فيهم la saccharose, donc ils sont sucrés. Les adultes aussi, parfois par une erreur ou là par qui c'est volontaire, c'est des tentatives de suicide généralement. وفيه مواد أخرى. En deuxième position, c'est les produits agricoles, mais aussi في المنازل c'est beaucoup plus c'est les produits ménagers. أنا حنتكلم عليهم. الخطورة الآن هي tout ce qui est beaucoup plus l'eau de javel, c'est le chef de file هو المعني أكثر. mais فيه مواد أخرى اللي ما كانوش عندنا دي كا في المستشفيات. c'est l'eau oxygénée, il y a des désinfectants même cancérigènes qui peuvent être utilisés comme le formaldéhyde. Il faut faire vraiment attention à هذه المواد اللي هي ضارة. نعم بروفيسور، بالنسبة للنقطة الأولى أولا يعني حبيت نتحدثوا عن الملوثات المنزلية. مثلا هناك مواد يعني نعرفها مثلا لي روتارداتور دو فلام، مثلا مواد الدهون التي تستعمل ولا الطلاء ولا الغراء، يعني مواد تستعمل تسبب تلوث في المنزل. هذه المواد يعني المتواجدة في منازلنا وربما عادة لا نجد البديل عنها. هل يمكن يعني نعرف ما هي المواد التي تسبب التلوثات المنزلية بكثرة، وما هي يعني المواد التي يعني خطيرة جدا وممكن أن تسبب أمراض في المدى القريب يعني أونيغو، ولا في المدى البعيد أون كرونيك نظرا لتكدس هذه المواد في الجسم؟ هي كاين نوعين كما قلت. كاين المواد اللي تدير اضرار في المدى القريب
هنا نتكلموا على تسمم انتوكسيكاسيون ايغو. هي تكلمت عليها، هي الادويه لي برودوي ميناجي هذو. راح نتكلموا وعلاش هاد الاضرار تجي بوكو بلوس عند الاطفال. نعطيكم مثال فيه. نعرف احنا جاونا في المستشفى وين عائلات تستعمل باغ اكزومبل الخضر والفواكه، تجيبها تحطها ديريكتومون في لوجافيل، يعني تخوفا من الفيروس. فوالا. وجاو المستشفيات se plaignent de tout, de d'irritation, etc. fait aussi le problème majeur de هذو تاع les produits ménagers, c'est le fait de transvaser, c'est-à-dire يبدل le contenant تاع هذه المواد اللي هي c'est des produits caustiques سامة، يديرها في قارورة أخرى. باغ اكزومبل يجيب لو جافيل هذا كونسونطري ويديروا يفال ديلوي في قرعه تاع حمود بوعلان باغ اكزومبل. هنا يا ريس بور لونفون. يعني القارورة ليست مهيئة، لأن القارورة الأصلية يعني صنعت بشروط لتحتوي مادة خطيرة، ولكن لا يمكن يعني وضعها في أي قارورة. فوالا. المشكل الثاني هي الاكسبوزيسيون المدى البعيد. الان اليوم نتكلموا على التلوث المنزلي. سي اون اكسبوزيسيون ا لون تيرم. لي ماتيريو اللي نلقاو اليوم في المنازل مختلفه على لي ماتيريو كون روتروفي بار لو باسي. دونك فيه مواد سامه. لا بينتور تاع الان فيه دي برودوي توكسيك. الزمن هذا القريبه كنا نوتيليزيو لو بلان هذا سي افيري هو سام، الى هيماتوتوكسيك سام، il provoque des troubles il est neurotoxique. دونك حنا بدلنا نقصنا هذه ليوتيليزاسيون تاع لو بلان، ولكن الان فيه مواد اخرى. ايش بار دي سولفون اورغانيك. لي سولفون اورغانيك هذو اللي راهم في المنازل راهم موجودين كو سوا في الطلاء، هذا في الطلاء ولا في اكطوالمون. نعطيك ان اكزومبل بالك كثير من الناس ما يعرفوش. لي موبل دوجوردي لو بوا كي يوتيليزي اكطوالمون سان. وعلاش donc on n'utilise plus le bois massif qui est يعني الخشب الخام، يعني اللي ينزعوه من الاشجار ويصنعوا به مباشره يعني الاثاث المنزلي. دونك فيه حطب كي موان شير، يجي من جاره باغ اكزومبل كي كوندونسي. on utilise des cols. les cols هذو les solvants organiques حنا نعيطوا لهم les COV، donc c'est les composés organiques volatiles. هاد لي برودوي يلوثوا البيئه تاع المنزل، c'est-à-dire مع الوقت المنزل يبوليوي بهاد لي برودوي باسكو هما ils sont volatiles. donc il y a une exposition à long terme مده سنوات المنزل. و il faut savoir qu'il y a des facteurs qui vont favoriser la propagation تاع هادو، c'est la chaleur، c'est-à-dire تزيد الحراره في المنزل والمنزل كيكون مالايري. سي بو صح حنا اون كونساي توجور لازم تهوئه المنزل في الشتاء في الصيف، لان ارتفاع درجه الحراره elle va libérer les COV هذو parce qu'ils sont volatiles. donc il y a une exposition. والان فيه احصائيات كتقول ان هذا التلوث البيئي il est plus dangereux que التلوث اللي نلقاوه في المحيط، c'est-à-dire في à l'extérieur. نعم بروفيسور، مثلا باش نقول لك فيه ميم ارقام. نعم فيه ميم ارقام. كاين فيه اون ايتود اون بوبليكاسيون تاع اون ايتود امريكانو بريطانيك امريكيه وبريطانيه. نعم. اللي قالت ان فيه 2.8 مليار من الناس نعم. عندهم امراض ناتجه عن هذا التلوث المنزلي. قلت لك هذه الاشياء الان il y a pas une prise de conscience du danger. دار مام منظمه الصحه العالميه في 2012 نشرت une information comme quoi هذا التلوث البيئي responsable de 4,3 millions de morts في العام، 4.3 مليون. فوالا. وهذا l'exposition chronique تنتج فيها امراض عديده، tout ce qui est beaucoup plus امراض تنفسيه. on parle de l'asthme, une simple irritation.
نروحوا حتى لو كونسير، مرض السرطان، السرطان. وين يتسبب هذا فوالا. دونك هو سبب من اسباب الوفيات الناتجه عن هذا التلوث المنزلي. فيه مواد اخرى نتكلم على توجور لون تيرم على لو طابا، دونك يعني التدخين. التدخين، لا كو سوا لو فيمور اكتيف ولا لا فيمي باسيف. نعم. كيكونوا الاولياء هذه توجور ننصحوا الناس ما يعني ما يدخنوش يتكيفوش، ما في المنزل يدخلوش داخل إذا. المنزل. نعم. Normalement, c'est interdit, c'est à bannir, ça doit être interdit. Et pour moi, vraiment, il faut interdire. نعم، والمشكل أيضا يعني في الأماكن العمومية، هناك أشخاص في أماكن عمومية يكونوا مغلقة، يعني يحاولوا يعني يدخنوا بلا يعني تحمل المسؤولية بالنسبة للأشخاص الآخرين، وهذا يعني تصرف غير سليم. رغم أنه يوجد فيه قوانين حول هذا. منع التدخين في الأماكن العمومية. نعم. والآن اللي نتكلم الأكثر في المنازل. نعم. مالوزمون في المنازل كاين فيه أولياء ما عندهمش لو سونس هذا دو ريسبونسابيليتي. فوالا. فيه مواد أخرى تكلمنا على ناتجة عن هاد لي زانتوكسيكاسيون كرونيك. فيه دي زيزولون، لو بوليستيرين باغ اكزومبل qui est utilisé comme isolant thermique. كنا نستعملوا l'amiante معروفة اللي تسبب دي كونسير بونكوبولمونير. دونك مواد كثيرة الآن dont on est exposé. وبلا ما نتكلم على les produits cosmétiques اللي فيها des produits. je parle des shampoings، نهضر على les parfums نعم. اللي فيهم مواد les parabens etc. qui sont actuellement bien identifiés. c'est les perturbateurs endocriniens. هذه هالمواد يعني يأثروا على الهرمونات في الجسم. فوالا، وعندها أفعال حول الهرمونات. Donc elle va perturber, elle va donner des maladies, des perturbations endocriniennes. تروح حتى للسرطان. Les matières plastiques هذو ثانيك qui libèrent après dégradation, augmentation de température, ils libèrent du bisphénol etc. Donc المواد هي عديدة. في أكثر من 3000 مادة موجودة في المنس recensées qui اللي تسبب هذا الأمراض. نعم بروفيسور، مثلا في المنزل مثلا نتحدثوا على النساء مثلا في المطبخ، يعني هناك مواد في عملها اليومي، مثلا هناك غازات تنجم عن مثلا الغاز اللي تستعمله للطبخ، أو مثلا احتراق مواد، أو مثلا الأواني الجديدة عندما تحترق. هل يعني في المنزل ممكن نقول يعني المطبخ هو المكان الذي فيه تلوث أكبر والذي يحتاج تهوية أكثر، أو يعني المنزل ككله رغم يعني كي نكونوا مثلا عندنا أثاث جديد دي موبل جدد، يعني المنزل كله يتأثر، أو هناك يعني تركز هذه الملوثات في أماكن معينة في المنزل؟ بالنسبة لي لي سورس هذو تاع الملوثات راهي في كل منزل. لأنك تكلمت على الطلاء، تكلمت على لو بوا اكطويال، ستادير لي موبل هذو. نعم. تكلمت على هي لي زيزولون هذو فيه مواد العازلة سينتيتيك هي موجودة في كل منزل. نعم. دونك ونحن نعرفوا بلي أن الغازات هذه اللي ديفوزيبل، دونك نلقاها في كامل المنزل. في المطبخ فيه بعض المواد نقدر نتكلموا بالضروري، نتكلموا ما نقدروش نتكلموا على التسممات وما نتكلموش على المونوكسيد دو كربون. نعم. في المطبخ سواء لي كويزينيير. هنا نمد النصيحة، يفو فريمون اتونسيون. حنا في المستشفى عندنا كثير من الحالات التسممات، وفي غالب الحال هذه التسممات elle touche une famille entière. نعم. pourquoi parce qu'il y a une exposition. هنا حنا ولينا لي زانتوكسيكاسيون ايغو في المدى القريب، وين التسممات بهذا الغاز هذا اللي نعرفوه هو غاز ما عنده ني رائحة ني لون ني ما نشوفوش، ما عندوش لون. دونك يفو فير تري اتونسيون اللي عنده. هنا نهضر ما في الصيف فيها. نعم. باسكو هاد مونوكسيد دو كربون نعرفوه في الشتاء في الكثير باسكو يا لي شوفاج اي تو. مي في الصيف في العام الماضي كان فيه ديزانتوكسيكاسيون في فصل الصيف. يفو فير اتونسيون لي شوف بان تاعكم، لي كويزينيير،
وين كاين اون فلام il faut faire attention il faut qu'elle soit entretenue لازم تكون منظفه لازم ومراقبة. لازم تهويه المنزل وعلاه كيكون نقص تهويه الاكسجين ما يدخلش داخل هذا الماده الكهرومنزليه دونك كي ما يكونش الاكسجين يتسبب في لا فورماسيون تاع هذا احادي اكسيد الكربون. دونك هنا باش ما نغلطش الناس يفو ديستينغي الغاز احادي اكسيد الكربون ولا الغاز تاع الغاز دو فيل ولا لو بوتان ليس نفس الشيء. نعم. غاز دو فيل غاز بوتان هو غازات نشموهم دونك حنا نفيقوا لهم ولكن غاز احادي اكسيد الكربون ما عنده لون ما عنده رائحه دونك يفو فير اتونسيون المنزل لازم يكون ايغي و انا النصيحه اللي نمدها هذا المواد الكهرومنزليه لازم تكون لي فلام تاعهم لازم يكونوا بلو صدق ازرق ما لازمش تكون حمراء ولا تكون حمراء يفو لا نيتوايي باش تكون زرقاء. بروفيسور كاين نقطة أخرى يعني يطرح عليها سؤال كثيرا، مثلا الأواني البلاستيكية. نسمع في الكثير من الأحيان أن المواد البلاستيكية عندما يتم تسخينها، مثلا يتم تسخينها في الميكرووند أو يعني تركها للتعرض لأشعة الشمس، يعني تفرز مواد سامة يمكن أن تنتقل إلى الغذاء ويمكن أن نتناولها. مثلا نلقى وزارة التجارة منعت استعمال الأكياس البلاستيكية السوداء في نقل المواد الغذائية مثل الخبز مثل الحلويات، يعني تطلب باستعمال يعني ورق في حمل هذه المواد. ما هو خطر هذه المادة خاصة البلاستيك في التلوثات اليومية أو استعمالها، مثلا تسخين المواد الغذائية في الميكرووند ولا تسخينها أو تركها لأشعة الشمس؟ هذه المواد اللي ما كانتش صدير في القبل ما كان نيتي با يوتيليزي. هدرت لي على الميكرووند باغ اكزومبل الميكرووند هو بالذات بطبعه هو ستان دونجي باسكو يا دي رادياسيون دونك يفو فير اتونسيون. هنا واش النصيحه اللي مدام يفو با معليش يكون في المنزل الميكرووند هذا مي يفو با اكزاجيري صدير يفو با لو رومبلاسي لا كويزينير تاعكم بالميكرووند ما لازمش نطبخوا به. هذا الميكرووند نيتيليزا جوست بور ريشوفي. Après les matériaux, il faut faire attention. نصيحة اللي نمدها il y a des matériaux normalement لازم تكون فيها est-ce qu'on peut l'utiliser في هذا الميكرووند ou pas. هي هو واش معروف كل مواد بلاستيكية qui le fait qu'elle soit dégradée c'est-à-dire تتلف يعني تكون مرتفعة ولا فيه تأثيرات elle va se dégrader, elle va libérer des produits toxiques. Et parmi les produits هذو فيه مواد à long terme, c'est-à-dire فيه مواد où il y a une exposition à long terme المدى البعيد كل يوم شوية هالمواد السامة. نعطيك l'exemple des phtalates. Les phtalates هذو elles se libèrent de la matière plastique et c'est des produits qui sont perturbateurs endocriniens c'est-à-dire عندهم أفعال تضرر عندها أفعال sur الهرمونات فيها أشياء كثيرة. الآن نعرفوا on a des problèmes de stérilité on a des problèmes de يعني نقص الخصوبة des cancers etc des troubles neurologiques هالمواد elles sont responsables donc il faut faire. أنا واش نصيحة لازم نقللوا l'utilisation تاع les produits. Et les micro-ondes, il vaut mieux utiliser المواد الزجاج أحسن من المواد البلاستيكية. باسكو كان فيه تكلمنا كثير عن les biberons par exemple تاع الأطفال وين qui libère le bisphénol A. الآن الحمد لله راهم نقصوا شوية وفيه مواد هذه المواد تباع sans bisphénol A donc il y a une prise de conscience. مي فيه مواد اخرى بالك اليوم ما نعرفوهاش وممكن تسبب هذه الاضرار. دونك il faut faire attention aux ustensiles de cuisine. نحب نطرق aussi il y a un problème c'est les poteries. نعم. هذا المواد تاع سيتو التقليديه اللي نلقاوها في يعني المواد يعني المصنوعة بالطين ثم يعني يقومون بطلائها
لي بمواد ماي أخرى. حنا نعيطوا له لي ماي. نعم. هاد المواد elles sont très riches من لو بلون الرصاص. نعم. دونك هذا الطلاء هذا باش يولي ليس يولي امبيرميابل اكسيتيرا. و et même les vernis c'est très dangereux. Le vernis normalement il faut pas l'utiliser pour الاكل. il faut jamais يكون اللي تكون فيها الطلي بالفرني. il faut l'utiliser juste تستعمل à usage décoratif. يعني للزينة فقط في المنزل أو نعم. ولي ماي هذا يفو فيه اتونسيون باسكو فيه قلت لكم هذا الرصاص فيه الكادميوم مواد اخرى. حنا قمنا بعده دي زيتود نعم. و اون في دي ايسي وين لقينا ارتفاع لا كونسونطراسيون تاع هذا الرصاص اللي لي دونجورو اللي يسبب امراض من فقر الدم وعدة أمراض. فوالا سيستم نيرفو اكسيتيرا. دونك يفو فيه اتونسيون او بورتري. بروفيسور، شكرا على هذه التوضيحات. وعندنا نقطة أخرى بالنسبة للتسممات المنزلية. التسممات تكلمنا عن التلوثات يعني المنزلية، وبالنسبة للتلوث البيئي مثلا تلوث المياه التي نتناولها، تناول مثلا يعني يوجد في مناطق يعني المياه التي تستعمل غير مراقبة غير معقمة. هل هذه التسممات أيضا تشكل خطر كبير أو يكفي فقط يعني تعقيمها في المنزل بوضع بعض قطرات ماء جافيل؟ أو يعني التلوث البيئي عامة يعني مشكل آخر يضاف إلى التلوث المنزلي؟ في بعض الأحيان التلوث هذا المنزلي نتكلم على لي سورس هذولي في المنزل أكثر من التلوث لو في المحيط. نعم. بالنسبة للمياه أنا بالنسبة لي ما فيش مشكل كبير، لأن الحمد لله في الجزائر عندنا الماء هذا تاع روبيني يقدر يكون فيه دي برودوي هكذا الغبار ولا اللون تاعو يتبدل، ولكن لو ريسك هذا تكلمت على لو جافيل باسكو ان ريسك ميكروبيولوجيك. سي دي زو كي سون تريتي ستادي فيهم ils sont chlorés etc. D'ailleurs ils sont très riches en chlore. Donc de ce point de vue il n'y a pas de problème. ولكن انا التلوث هذا اللي في المحيط بالطبع يأثر على التلوث المنزلي، ولكن المحيط كما يقولوا يعني فينومين ديلوسيون هو اكثر. فوالا دونك احنا لو كونساي اللي نعطيو كوندون سي او كونترير يفو ايري. دونك هنا نستنتج ان التلوث هذا المنزلي il est plus concentré, il est plus dangereux que التلوث لو في المحيط. نعم، مركز أكثر. فولايري tous les jours. تكلمت على هذه المواد اللي فريمون خطيرة. يعني احنا اليوم il y a pas une prise de conscience, il y a pas même au niveau de la communauté internationale هذا المشكل ما راهوش مطروح اليوم. alors que فيه تكلمنا عطيت لكم دي شيف فيه أكثر من 3.8 مليار إنسان عندهم أمراض ناتجة عن هذا التلوث البيئي. donc il faut vraiment faire attention. احنا لازم تكون مواد اللي نستعملوها الآن لازم تكون naturel. donc il faut repasser au naturel. c'est vrai الثمينة أكثر, elles sont plus chères, mais il faut penser aux produits naturels. شكرا بروفيسور. وبالنسبة تكلمنا يعني عن التلوثات المنزلية. الآن استهلاك المواد الخطرة، مثلا الأمهات في المنازل يعني تكتشف تناول ابنها لجرعة زائدة من الدواء أو تناول محلول خطير أو ماء جافيل أو منظفات، ولكن التصرف السليم لأن الدقائق التي تلي استهلاك هذه المادة مهمة جدا لإنقاذ الشخص، إذ كان يعني طفل صغير يعني تناول غير متعمد أو شخص كبير في حالة تناول متعمد. ما هي التصرفات السليمة مثلا أمام استهلاك ماء جافيل؟ كيف يمكن أن نتصرف إذا اكتشفنا أن الطفل الصغير تناوله؟ وكيف يمكن لنا أن نتصرف إذا اكتشفنا أن الطفل الصغير مثلا شرب عبوة كاملة من محلول دوائي أنسيرو؟ وكيف يعني ما هي الخطوات التي يجب اتباعها مباشرة لإنقاذ هذا الشخص يعني الذي تعرض لحادث؟
نشكرك على هذا السؤال اللي هو ضروري. فيه بزاف عائلات، العديد من العائلات البانيك كما يقولوا في هذا الحالات. هي حالات وين العائلات ما على بالهاش واش دير. دونك الحاجه الاولى هي كما يقول كيفو با بانيكي، الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه النصيحه اللي مدها، انا حند لك نصيحه عامه لكل المواد الخطيره هذو اللي نجرعوها سوا انفولونتيرمون فيها حادثه او فولونتيرمون. حاجه دوزيام يفو جامي دوني بوار ابوار، ما نعطولو باسكو حنا في الجزائر عندنا السم نمدولو حليب، نمدولو زيت الزيتون ولا يعني في الذهنية أنه يعني المادة هذه تستعمل يعني كترياق كما نقولوا كومان انتيدوت، وهذا خطأ. لا يمكن يعني استعمال الماء أو الزيت. كاين بزاف في الذهنيات تاعهم الحليب ستان انتيدوت، زيت الزيتون. الوغ كو هاد المواد الزيت والحليب elle peut augmenter l'absorption par les produits, c'est-à-dire تزيد l'absorption ولا elles peuvent provoquer des vomissements. Oui, les مواد خطيرة qui sont caustiques, il y aura un double passage, c'est-à-dire فيه مادة خطيرة جرعتها دونك فيه آثار على الجهاز الهضمي، وتعاود تولي دونك مرة ثانية تسبب أضرار التهابات في هذا الجهاز الهضمي. دونك il y a une restriction, il faut jamais donner boire لا الماء، il faut ما نمدوش الماء، ما نمدوش الحليب، ما نمدوش الزيوت. l'huile d'olive. حنا عندنا في دي ترا بار تراديسيون زيت الزيتون نمدوه لكل الامراض. نعم. في التسممات ما نمدوش زيت الزيتون. qu'est-ce qu'il faut faire aussi il faut appeler، لازم نكلموا دوك ولا نكلموا لو سونتر اونتي بوازون. فيه مراكز تقدروا تدخلوا في فيسبوك جوجل اكسيتيرا تلقاو مراكز لي سونتر اونتي بوازون. نعم. هي متواجدة يعني في كل الولايات؟ هي متواجدة في كل الولايات أو يعني هناك أماكن محددة مثلا؟ في جهوية. نعم. هي مراكز جهوية، في العاصمة، في المركز الاستشفائي لباب الواد السيرفيس دو توكسيكولوجي. نعم. في المركز الوطني لعلم السموم، فيه دي زانكس في عنابة، في قسنطينة، في وهران، في وارقلة. نعم. دونك يفو ابلي تلقاو الارقام تاعهم، تلقاو موجودة عبر شبكة دونك لي ريزو سوسيو جوجل اكسيتيرا. نعم. دونك يفو ابلي. كاين نصيحة أخرى، si le patient il est conscient, avant d'appeler, il faut le mettre en position latérale, une position sécurisée. نعم. Mais aussi, ce qui est important, c'est toujours chercher l'emballage تاع هذا المادة. ولا كان دواء لازم يكون عندنا l'emballage، باسكو علاه نساعدوا هذا الطبيب اللي راح يتكلموا معاه باش يعطيكم نصائح. نعم. pour identifier le produit. Ou aussi, ce qui est important, c'est d'identifier la quantité ingérée, c'est-à-dire الكمية. parce que الكمية احنا في علم السموم نقولوا c'est la dose qui fait les toxiques. donc ولا تكون كمية صغيرة il y a rien à faire, donc on panique pour rien. donc الكمية c'est important. هي الطبيب اللي تكلموه لازم تعطوا له ما هي المادة اللي خذاها، هل هو دواء، ما اسم الدواء، هل هي مبيدات les pesticides، ما اسمها المبيد ومش فيه كوم كومبوزون. يعني يسهل على الطبيب voilà des produits ménagers، eau de javel، les caustiques، l'esprit de sel etc. donc هو يعطي لكم la conduite à tenir. donc si ça nécessite une hospitalisation ou une évacuation vers l'hôpital ولا لا دوز الكميه هي صغيره وما فيهاش، دونك هي نصائح عبر الهاتف تكفي. تكلمت لي على لو جافيل، هي الماده لو بروميير برودوي كونسيرني بار لي توكسيك دوميستيك. لو جافيل هذا il est très utilisé، il est intéressant، هو ماده comme désinfectant وخاصه في هذه الظروف يعني مستعمله بكثره. هذه الظروف، ولكن من قبل في لي توكسيك دوميستيك لو جافيل هذا هو الاول لا بروميير كوز دانتوكسيكاسيون. كو اكtuellement ça a doublé les intoxications. donc l'eau de javel هي la composition
parmi le produit principal, c'est l'hypochlorite de sodium, le potassium, etc. Il faut savoir, il y a deux cas. احنا نعم. الأغلبية في المنازل نشرو l'eau de javel qui est dilué. C'est-à-dire هو محلول qui n'est pas concentré. يعني نجد مثلا رقم التركيز تاعو مثلا نلقاو 12 درجة 14 درجة. نعم هذا dilué qui تكون 12 le risque il est ما فيش ضرر كبير. نعم. ولكن كاين لي كونسونطري هذو لي بيرلينغون بلاستيك هذوك نعم. نشوفهم هذوك 48 دوغري كلوروميتريك دونك هذوك qui sont plus dangereux d'ailleurs نشوفوا même la conduite à tenir ولا le traitement العلاج تاعو مي سي با لا ميم شوز دونك الحاجه الاولى كي يكون واحد عنده انتوكسيكاسيون ولا شرب او دو جافيل نشوفوا اسكو خذا لو كونسونطري ولا التركيز حابط le 12 degrés qui يكون le dilué le 12 degrés ou la quantité تكون صغيره dans ce cas généralement ما فيش خطر كبير donc généralement on fait rien on peut certains préconiser يقول لك ما نعطوهم شويه ماء d'autres يقول كي ما نديروا والو نعطوا لهم ان بونسمون غاستريك نعطي لهم مالوكس نعطي لهم voilà يعني un pansement gastrique pour éviter juste voilà sauf غير ولا بحال لك عندي وجع ولا حاجه دونك نعاود l'eau de javel qui est diluée il y a aucun signe il y a pas de signe clinique ça ما فيش اضرار ما فيش وجع في الجهاز الهضمي on fait rien on donne un pansement on peut prendre un pansement gastrique sinon on fait rien. Par contre كي تكون الكميه كبيره من هذا المحلول كي غير مركز ولا المركز dans ce cas il faut vraiment parfois ça nécessite des soins intensifs donc ça nécessite il faut pas donner un pansement gastrique parce que parfois لازم نديروا له كشف c'est-à-dire une endoscopie donc هذا المالوكس هذا البونسمون غاستريك راح il va gêner هذا الكشف هذا donc il faut pas donner. Par contre, il faut endoscopie et parfois c'est وين كاين perforation etc. Parce que tu as telle cancérisation donc il faut faire c'est vraiment dangereux l'eau de javel à la concentrée. Dans ce cas, il faut passer aux soins intensifs. On préconise parfois une alimentation parentérale. C'est-à-dire ما يقدرش ياكل لان الجهاز الهضمي تاعو الى افكتي الى irrité الى parfois perforé. نعم. Parfois ça nécessite une antibiothérapie de prévention par risque d'infectieux et في بعض الأحيان malheureusement تروح تل une chirurgie donc une intervention chirurgicale oui on peut enlever l'œsophage ou la passer à autre chose. وتبقى يعني الوقاية يعني أفضل الحلول لأنه إذا وصل الشخص مثلا يعني pour une hospitalisation يعني نضعه في المستشفى أو العناية المركزة أكيد أنه تكون يعني أضرار لمدى طويل لأنه إذا أصيب الجهاز الهضمي إذن بالنسبة للوقاية بروفيسور يعني النصيحة اللي تقدمها مثلا أولا تطرقت إلى التلوثات المنزلية وتحدثت عن التهوية وتحدثت يعني اختيار هذه المواد في شرائها مثلا نختاروا لو بوا اونسيان مثلا الخشب الأصلي الكامل وليس الذي يحتوي على غراء ومواد مضرة. بالنسبة لهذه الحوادث المنزلية كيف يعني يمكن ما هي النصائح الجوهرية التي يمكن تقديمها للأمهات لأنه في حالة الإصابة حسب ما قلتم يعني حالة خطيرة يمكن أن تسبب عاهات مستديمة للطفل أو الشخص الذي تناولها ما هي النصائح التي تقدمونها للأولياء؟ هي النصيحة الأولى لهذه المواد نتكلم بوكو بلوس على les produits ménagers. Il faut les laisser hors portée des enfants. C'est-à-dire لازم نوضعوها في مكان يكون الحاجة الأولى يكون مغلق. C'est-à-dire الطفل ما لازمش يفتحه. لازم نحطوها في أماكن عالية. حنا في الجزائريين ولا لا بلوبار نحطوها تحت لو ليفي لي برودوي هذوما liquide vaisselle l'eau de javel parfois même l'esprit de sel etc يحطوها تحت لو ليفي c'est-à-dire وين نغسلوا
نغسلوا يعني غسال. الأواني دونك هذه لازم تكون مغلقة وفي أماكن عالية. النصيحة الثانية هي il faut jamais نبدلوا لومبالاج تاع تكلمت لك على لو جافيل هذا كي نجيبوه كونسونطري كون فا ديلوي دون دي بوتاي ندوها في قرعة سعيدة، قرعة يعني قارورة غير الأصلية. نعم. دونك يا كونفوزيون مع الوقت الناس تنسى واللون تاعها اصفر سا رابيل لا ليموناد. دونك يفو فير فريمون اتونسيون. Donc hors portée des enfants. Pour les adultes c'est beaucoup plus ما تكلمناش على المبيدات في المنزل. نعم. Donc il faut une utilisation لازم تكون عقلانية، ماشي نشرو لي بودغ هذو فيه سي فري فيه لي موستيك فيه النمل فيه. دونك ليوتيليزاسيون لازم تكون عقليه. اون يوتيليز بوكو لي باستي اكسيتيرا. دونك il faut privilégier tout ce qui est naturel aussi. وفي هذه النقطة بروفيسور، مثلا هناك مادة تستعمل في المنازل، في الإدارات، في يعني في جميع الأماكن، معطرات الجو، يعني بنكهات مختلفة. هل هذه المواد تشكل خطر؟ وهل يمكن يعني استبدالها بمعطرات مثلا نباتية أو زيوت أساسية؟ هل هذه المواد تشكل خطرا على صحة المستهلك أو لا؟ مالوروزمون كي المواد هذه الآن راهي مستعملة كثيرا اون اكسي. بيان سور هالمواد مضرة، داير ميم الارقام تاع المراكز السموم ترتفع من عام الى عام. لي برودوي هذو فيهم دي زاروم، فيهم دي برودوي كي سون توكسيك. الغازات هذه تاثر على الجهاز التنفسي، سيتو في اماكن صغيره في ومغلقه، مكان صغير كي مالايغي. دونك جينيرالمون لي سون يوتيليزي في الوقت وين يكون الانسان في هذاك المكان. دونك لينالاسيون، دونك الغازات هذه مضره للانسان ومضره للمحيط. il y a des gaz propulseurs, c'est des gaz à effet de serre, donc مضره. دونك حنا بيان سور il faut penser aux produits naturels. تقدروا تيوتيليزيو الفواكه باغ اكزومبل سيشي، les fleurs séchées, فيه la cannelle, فيه il y a plein de produits qu'il faut remplacer. Il faut utiliser des fleurs, il faut. نعم. Donc يعني العودة إلى الطبيعة. il faut jamais on peut pas ما نقدروش نحبسوا كلش، mais il faut utiliser بصفة عقلانية. ما نكثروش، il faut pas نكثروا كلش. فوالا. شكرا بروفيسور، شكرا على هذه التوضيحات، على هذه النصائح الجوهرية فيما يخص التسممات والتلوثات المنزلية. نتمنى أن نتحدث معكم في موضوع آخر في فرصة أخرى، لأن موضوع التسممات أو علم السموم في الجزائر لم نعطيه مكانته التي يستحقها، لأن التسممات ممكن أن تؤدي إلى الموت. ونتمنى أن نكون قد أفدنا المشاهدين بهذه النصائح القيمة. نشكركم بروفيسور على تلبية الدعوة وعلى الإجابة على الأسئلة، وإن شاء الله في موعد آخر حول موضوع آخر في علم السموم. شكرا لكم بروفيسور. شكرا. أعزائي المشاهدين، نصل إلى نهاية عددنا اليوم الذي تحدثنا فيه حول التسممات والحوادث المنزلية. نشكركم على المتابعة، ونلتقي بكم في عدد آخر إن شاء الله. سلامتنا أمانتنا، وقايتها بها نعنى، سنوليها رعايتنا.